زينب يا شو عم تعملي؟ بدي اسقي البندورة. وين البندورة؟ هذا واحد. ما شاء الله، شوفي هي صايرة لونها أحمر، بس هدول لسه ما أحمروا. يلا خلي يستووا مشان نساوي سلطة. هون في خيارة كمان. وين الخيار؟ هذا واحد. فرجيني. ما شاء الله كبرانين. وهذا نعناع. يلا اليوم بناكل سلطة مو هيك؟